أعزائي المشاهدين أهلا بكم معنا ولقاءنا متجدد وحلقة جديدة وبرنامج زينة. عندنا فقرة عن الألم، طب الألم. الألم ممكن الواحد يحس دايما مثلا طول الوقت أن عنده صداع متكرر، عنده ألام في العمود الفقري، آلام نفسية. الألم بشكل عام إزاي نقدر نتعامل معاه ونقدر نحدده ونحدد المواطن الألم اللي موجودة عندنا ونقدر نفصلها ما بين ده ألم نفسي مسبب آلام جسدية ولا فعلا ألم جسدي نتيجة أو عرض لمرض ما. ده اللي هنحاول نعرفه النهاردة، ودي فقرة برضو بدعوكم لمتابعتها لأنها فقرة مهمة جدا وربنا يكفينا جميعا شر الألم. فاصل وهنبتدي معاكم حلقتنا النهاردة وزين. أعزائي المشاهدين أهلا بيكم معانا في فقرتنا اللي هو موضوع مهم جدا اللي هو طب الألم. يعني هو في طب للألم؟ في طب للألم. طب إيه الأسباب اللي إحنا طول الوقت بنقعد نشتكي؟ راسي، صداع، ظهري، رجلي، نفسيتي، كل الحاجات دي عايزين نعرفها. فهقولها لضيفتي الكريمة النهاردة اللي المفروض التايتلز بتاعتها حاجات كتير قوي، هنكتفي بحاجات بسيطة. دكتورة شيري نبيل، دكتوراه علاج الألم جامعة القاهرة، زمالة المعهد العالمي لعلاج الألم بأمريكا، عضو الجمعية الدولية لدراسة الألم بواشنطن أمريكا. منورانا. بنور حضرتك، ميرسي. أرجوكي قولي لي أسباب آلامي وآلام المشاهدين اللي احنا بنعملها. الألم ليه سبب غير سبب عضوي؟ طبعا ليه سبب غير سبب عضوي. بس لو في ألم لازم الأول أستبعد أي سبب عضوي. يعني ما ينفعش عيان يجي بيشتكي لي بيقول لي أنا متألم وأقول له لا أنت مشكلتك نفسية وماليش دعوة. لازم الأول أستبعد أي حاجة عضوية أو جسمانية. وممكن في حاجات نفسية بتزود الحاجات الجسمانية. يعني عندنا حاجات شهيرة جدا زي هو مرض الفايبروميالجيا، ده مشهور قوي عند المصريين، اللي هو بقى التهاب العضلات والأعصاب. ده يزودوا الاسترس والضغط النفسي واللي هو الآلام النفسية. فتزود الآلام الجسمانية اللي هي النفس الجسمانية اسمها بالظبط كده. في حاجة تانية اسمها كرونيك فاتيك سندروم، أو اللي هو الألم المزمن. الإجهاد. الإجهاد المزمن مع الوقت ممكن يعمل ألم حقيقية للشخص أو المريض ده، وبالتالي لازم يتعالج عضويا وبعد كده يتعالج نفسيا. تمام. طيب احنا في الفترة دي احنا في فترة جائحة، ربنا يا رب ينجي الدنيا كلها وينجي المصريين من هذا الفيروس اللعين. طبعا اللي بيتصاب بيجيله آلام غير عادية، وربنا يكفي الناس كلها هذه التجربة المؤلمة. واعتقد ان احنا لو التزمنا وقعدنا في بيوتنا وكافينا الاختلاطات اللي ملهاش اي لازمة دي هنقدر ان احنا نتجنب الإصابة قدر الامكان ان شاء الله. التعامل مع هذه الآلام اللي هي بيتقال من اللي مروا بهذه التجربة آلام مؤلمة يعني مبرحة يعني. الأول لازم ان انا اعرف هل الألم اللي عندي ان في بعض الأعراض متشابهة مع الألم المزمن ومع الكورونا الله ينور او الكوفيد 19. أوكي. في حاجات متشابهه لازم الاول تو اكسكلود. لازم اول حاجه متشابهه اللي هو الالم الجسماني، اللي هو العيان يقول لك انا حاسس ان انا مضروب وان جسمي مكسر، وان جسمي مكسر بطريقه فظيعه جدا. ده يتشابه مع اللي هو التهاب العضلات المزمن، ويتشابه مع اللي هو الإجهاد المزمن. ودول حاجتين يتدخلوا تبع علاج الألم. طب ايه الفرق بينهم؟ اعرف ازاي ده كورونا ولا ده إجهاد مزمن ولا ده التهاب عضلات؟ تمام. اولا بالنسبه لالتهاب العضلات الفرق بينها وبين الكورونا درجه الحراره. تمام. التهاب العضلات ما فيهوش درجه حراره عاليه، الكورونا يعني 80-90% في درجه حراره عاليه. دي حاجه. تاني حاجة الإجهاد المزمن، عادة المريض ده بيبقى مكتئب شوية، في عزلة شوية، وممكن يبقى فيه حرارة. دي بقى التريك، ممكن يبقى فيه حرارة مع الإجهاد المزمن، بس حرارة بنسميها لو جريد فيفر أو حرارة منخفضة 7.5-8، ما تعلاش عن كده. لكن الكورونا بتبقى الحرارة بتاعتها عالية جدا. ده أول حاجة. تاني حاجة من الأعراض الكورونا الهيدك أو الصداع.
ده يعني عدد كبير اشتكوا ان هو بيبقى عندهم صداع بالظبط. آه. اعرف منين الصداع ده؟ لا، وخصوصا كورونا. الصداع دي كلمه او ده احساس احنا بنمر بيه في اليوم كتير. كذا مره. وصداع، انا مش قادره افتح عيني، انا مصدعه، راسي مش قادره، تقيله، كلام من ده. ازاي افرق ان ده مش صداع كورونا وان ده صداع نتيجه حاجه تانية، نتيجه ستريس، نتيجه ضغط، نتيجه مشكله في العينين، نتيجه مشكله في السنان؟ صح. وازاي اعرف كمان هل الصداع ده صداع يومي اتعامل معاه ولا صداع بيحتاج تدخل، يعني لازم زياره طبيب او علاج تدخلي؟ ده سؤال رائع. اولا في اعراض اسمها اعراض خطوره مع الصداع. أيوة. يعني صداع مفاجئ، أتاك مفاجئه حاده جدا، مصاحبه بحراره عاليه، او تشنجات، او ترجيع، بس الترجيع القذيفه، يعني واحد يرجع ويبقى طالع متر قدام الترجيع بتاعه. الحاجات دي اما بتبقى مصاحبه للصداع دي اسمها علامات الخطوره. يبقى لازم بتؤشر لايه بقى؟ كل حاجه ليها حاجه. يعني مثلا في حاجه ممكن التهاب في الاغشيه بتاعه المخ، في حاجات منها ممكن تكون لها علاقه بالكورونا. فعشان كده اي حاجه من دول بنسميها علامات الخطر. ده بيدق لي جرس، خلي بالك ده هنا في مشكله خطيره، يبقى لازم وقتها بسرعه الجا للطبيب. لو عرض منهم طلع نلجأ للطبيب. لو هم مجتمعين لا قدر الله طبعا لازم يبقى في اجري للطبيب. بالزبط. طيب في حاجه احنا بنعملها بعشوائيه شديده جدا، ودي من الاخطاء ان احنا اغلبنا بيقع فيها، ممكن انا بقع فيها. لما احس باي الم او اي صداع، مسكن، واقعد بالعكس اتفنن بقى وادور على المسكن الفلاني والمسكن العلاني، واسال الصيدليه واكلم لو اعرف دكتور اكلم والنبي يقول لي على مسكن. الاستخدام العشوائي للمسكنات مع الالم الغير معروف سببه ممكن يعمل فينا ايه؟ دي فيها خطوره كبيره جدا. الFDA او منظمه الصحه العالميه الامريكيه نزلت بيان، كان في فتره من الفترات لغط حوالين الإيبوبروفين نستخدمه مع الكورونا ولا لا، وده يعني وقالوا ان ده سبب الانتشار اللي حصل في اسبانيا وفي ايطاليا بالظبط كده. فعشان كده نزلت الFDA كلام حلو قوي، قالت الإيبوبروفين ما اقدرش لحد دلوقتي، ما عنديش اي ايفيدنس او اي داتا تقول لي انه ليه علاقه بالكورونا، ولكن نخلي بالنا ان الحاجات المسكنات بتقلل درجه الحراره، وبالتالي لو عندك اي اعراض من الكورونا وحضرتك ماشي على المسكنات من غير وصف عمال على بطال ممكن تكون انت حامل للكورونا وما يظهرش عليك اعراض عشان حضرتك بتاخد مسكنات بشكل خاطئ، وبالتالي تعدل اللي حواليك، وفجأة تلاقي نفسك بتنحدر صحيا وانت مش عارف ليه، بس عشان حضرتك كنت بتاخد مسكنات. يعني الموضوع بس مش موضوع ان هو الإيبوبروفين ان هو السبب في ان هو زود الانتشار، ان الخافض نفسه او المسكنات اللي عمال على بطال لو خفضت الحرارة مع عدم ظهور لسه الاعراض ممكن يعرض بني ادم ان هو يحصل بقى الاتاك بتاعه الفيروس تبقى جامده. هي نفت ان هو زود الانتشار، قالت احنا ما عندناش ابحاث كافيه تؤكد الكلام ده. طيب. بس الخطوره ان هو ممكن يقلل الاعراض، وبالتالي ما يبانش اذا كنت حضرتك مصاب بالكورونا ولا لا. طيب اللي دايما نيجي يقول والله انا مش قادر اقوم من السرير، مش قادره احط رجلي في الارض، انا ظهري بيوجعني، ركبي بتوجعني، مش انا اللي بقول كده، يعني هو ده دايما اللي احنا بنقعد نقوله طبعا. يعني بقى احنا عايزين نقول يعني الحاجات دي احنا كلنا بنحس بيها. طب عايزين نعرف اسبابها. يعني ما هو احنا مش عايزين كل الوقت نبقى عندنا وهم ان انا لو مش حاطه رجلي في الارض ورجلي ورمت شويه يبقى عندي املاح، ولا يبقى عندي مشكله في القلب فمجمع ميه. عارفه حضرتك احنا كمان بنحاول ايه، خصوصا القعده بقى لوحدينا دلوقتي وقاعدين بقى والخيال العلمي عمال شغال. يا جماعه اقعدوا في بيوتكم الله يكرمكم عشان الامور تعدي على خير. حضرتك تفسري لنا بقى ده ايه؟ بص حضرتك، كان اول ما بيجي لي عيان بيقول لي انا عندي مشكله في العمود الفقري وعايز اعمل عمليه تدخليه. اقول له حضرتك اولا في اسس صحيه لازم تلتزم بيها في حياتك. ايوه. عشان حتى لو عملت عمليه تدخليه او حتى رحت لاي جراح وعملت عمليه جراحيه لازم هترجع تلتزم بالاسس دي، لان عدم التزامك بيها هو اللي عمل لك مشكله في العمود الفقري او المفاصل. طيب ايه هي الاسس؟ هي طبعا حاجات كتيره، بس خلينا نقول مثلا فور اكزامبل القعده. اولا اما اقعد اهو، انا قاعده اهو، فارده ظهري اهو، فارده ظهري اهو، مسطره. احنا عندنا 3 كيرف، 3 انحناءات في العمود الفقري.
اي حاجه بتحافظ على الانحناءات دي في مكانها ده حلو جدا ده للعمود كلام زي الفقري. الفل. كلام ايه؟ طب التطبيق العملي احنا يعني احنا دي هنعمل بيها ايه يعني؟ طبعا. طيب اول حاجه اما اجي اقعد، المفروض احنا طبعا هنفكر ان اقعد ستريت ده احسن حاجه. لا حضرتك هي قعده ستريت دي فرضها شغلتي. هي شغلتي عشان الاضاءه وكده. ولو عملنا كده هيقول لك المذيعه مقتبه ليه ولا بتاع، يعني دي ضريبه المهنه. هو الحاجه الايديال ان انا ارجع بظهري للكرسي واسيب اخر حته اسفل الظهر احط فيها مخده صغيره بس تبقى الاسفل الظهر بس، ما مين اللي قال تبقاش. لحضرتك انا عامله كده؟ ده عشان كده ايه رايك؟ بيرفكت. انا عامله كده. ده اول حاجه. تاني حاجه الركبه تبقى اعلى سنه من مفصل الحوض. الركبه اعلى سنه من مفصل الحوض زي ما حضرتك قاعده بالظبط كده. طيب. ما تبقاش لا اعلى كتير ولا واطيه. ليه؟ لو عاليه قوي هتضر مفصل الركبه وتضر مفصل الحوض. طب ايه رايك اللي يحب يقعد حاطط رجل على رجل يقول لك ما اقدرش، رجلي على رجلي دي لازم احطها رجلي على رجل؟ هو مشكله رجل على رجل ان هي بتضغط على الاوعيه الدمويه اللي في الرجل، فعشان كده تلاقي الشخص ده بعد فتره يجي له تنميل في رجله. هو انا بيجي لي تنميل منين؟ بقى رشا ممكن ما ترضاش تخليني احط رجل على رجلي. ميرسي يا رشا. ده في خطوره كبيره رجل على رجل دي طبعا. طب خلاص مش هعمل كده تاني. حاجه تانية، بما ان احنا قاعدين في البيت وبين الشغل كله في البيت عشان الكورونا، لابتوب على الرجلين. لابتوب بقى ازاي بقى؟ ده بشوفه ده حاجه غلط كبيره جدا. نحطه على خداديه ولا نعمل؟ المفروض يبقى قدامي ترابيزه. مستوى الترابيزه يبقى على الالبو جوينت عند المفصل الكوع. لا اعلى ولا اكتر. اعلى واكتر هيأثر على المفصل الشولدر بتاعي. تاني حاجه بشوف كتير بيستخدموا اللي هو الباد اللي عليها الماوس اللي هي فيها دايره كده هو عشان يسندوا الرزقه. عشان تعمل سبورت. ده كارثه. ده كارثه لان ده بيضغط على الاعصاب بتاعه الايد. فباي تايم هلاقي تنميل في ايديا اقول لك لا معلش ده لازم تروح تعمل عمليه تسليك ولا تشيل او عمليه تداخليه يجي لنا بقى. فيعني عايز تبعد بقى مش عايز تعمل عمليه تداخليه، طب حافظ على نفسك. والله يعني انتوا يعني انتوا اللي بتعملوا كده وده مكسب لناس ثانيه، انتوا حرين. طبعا الوقفه غير يعني لا ينصح بيها اصلا، بس ان كيس اضطريت ان انا اقف الرجليه تبقى متباعده على نفس مسافه الكتاف بتاعتي. ما بقاش ضامن رجلي. انا عارف ان هو الاتيكيت ان انا ابقى ضامن رجلي على الاخر، لكن حتى في الصلاه هي الصلاه حتى الستات يعني والرجاله بيبقى لازم يبقى فيه درجه تباعد في الرجل عشان يبقى التوزيع الحمل على كل المفاصل بتاعه الجسم. والوقفه يفضل على القدم من قدام مش على القدم من ورا، يعني التحميل من قدام مش من ورا. لو مضطره اقف فتره طويله وقتها ابدل، يعني ابدل رجل ورجل او ابدل قدام وورا. في حاجه برضو من الحاجات اللي بتحصل لنا ان انا حاجه وقعت مني في الارض اوطي اجيبها ازاي؟ لو انا اوريدي في وضع قاعده اوطي اجيبها ازاي؟ ولو انا في وضع وقوف اوطي اجيبها ازاي؟ عشان ما يحصليش الالم المفاجئ نقول ظهري طرقع، سمعت تكتكه، سمعت شخلاله اللي احنا بنقوله. فنتجنب ده ازاي عشان ما يحصلش الالم؟ لان الالم بيبقى الم فظيع. اولا هو ما يفضلش ان انا اوطي خالص على قد ما اقدر، يعني دلوقتي لو انا دلوقتي ده هقول له تعالى يا قلم. لو انا واقف هنزل ظهري هيبقى ستريت، المفروض ستريت، وانزل من ركبي مستقيم وانزل من ركبي اجيب الحاجه واطلع. الحاجه اللي هجيبها ما تزيدش وزنها عن 10 كيلو باي شكل. انا لو عملت كده هقعد. لو في ناس عندهم مشكله في الركب يبقى يجيب كرسي واطي يقعد عليه ويمد ايده ان هو يجيبه. هي مشكله طوال التيله اللي زيي، انا طويله التيله طب اعمل انزل لما انزل كده. لكن النزول كده دايركت بيعمل خشونه شديده في مفاصل فقرات الظهر وممكن يعمل تحميل غير مرغوب فيه على الغضاريف، فلا قدر الله يحصل فيها مزق. يا ساتر. فعشان كده ان انا انزل كده ده ممنوع خالص. حاجه من الاثنين، يا انزل على ركبي يا اجيب كرسي واطي اقعد عليه وامد ايدي اجيب الحاجه. وفي بقى ممكن لو انا قاعد اجيب اي حاجه مقشه مش عارف ايه واجر بيها الحاجه لحد اما تبقى تحتي واروح مدد ايديا وجايبها. طيب يعني برضو من الحاجات اللي هي موجوده او ظهرت موجوده دلوقتي في العلاج ان هو ان يبقى يطرقعوا الظهر، يمشوا مش عارفه بعصايه باسطوانه، يعوجوا الرقبه كده عشان يقول لك انا بعدلك على البارد. طب الكلام ده كارثه ومصيبه بكل المقاييس. يعني انا شفت منه يعني كوارث، يعني
يعني غير بس محدوده. في علم اللي هو الاستيوبسي، ما ده مش في بيتعمل عن طريق جهل. والطقطقه دي غير مرغوبه. الطقطقه دي معناها ان انا بزود البريشر على الضغط حتى على اللي هو اللي بنعملها المفاصل. اوتوماتيك، اللي هو نطرقع صوابعنا، دي في منتهى الخطوره على هنا. بالظبط. فيعني الاوستيوباثي ده علم وبيدرس في كذا سنه، ومين اللي بيشتغل على العضلات، على المفاصل، بس ما فيش حد اللي هي حكايه الطقطقه وان انا اسمع طرقه. وهو عامه هو في مصر هنا موجود، بس موجود على استحياء. يعني هو موجود وناس متخصصين بس، لكن مش كل واحد هو دارس ده، لان هي زي ما حضرتك تفضلتي الاستيوبسي ده موجود فيه متخصصين هم اللي فيه. حتى لما بيجي يعمل عمليه الفرده دي او الرد على البارد بيبقى عارف هو بيعمل ايه. لكن هو مش كل حد غير مرغوب فيها، غير مرغوب يعني فيها أصلاً. والعصايه دي برضو غير مرغوب، يعني ما فيش بيبرز بتتكلم بتقول ان ده او effective حاجات علميه بتقول ان ده افكتيف. ده ممكن بقى نسميه طب بلدي بيشتغل على الجزء النفسي يعني. اوكي، لكن جوزها موصيه عليها فبيقول استخدم العصايه او طرقعها لي. يعني ممكن ده يبقى ده استخدام. طيب حضرتك يعني برضو من الحاجات اللي انا يعني انا بطلع كل حاجه خاصه بالالم، ومعلش عذرا يعني برضو بقول الحاجات اللي ممكن يعني الواحد بيتعرض ليها. يعني النوم، الواحد لما بيجي ينام مش بيبقى عارف وضع معين يريحه او يريح رقبته. في مخدات اللي هي المفروض المخدات اللي هي الطبيه دي، اللي في ناس بيعملوها بشكل مش متخصص، فاحنا الناس بتشتريها لانها بتبقى ارخص من المتخصصه، فبتعمل مشكله اكبر. النوم والاحساس الفقرات بتاعت الرقبه، وان انا انام طب ايدي جنبي، طب ايدي فوقي، طب ايدي تحتي، يعني عارفه الوضع اللي هو ما يحسسش الانسان بالالم. المفروض نعمل ينام الصح ايه؟ هو يعتبروا احسن وضعين من جهه العمود الفقري والمفاصل، ان انا انام على ظهري او ان انا انام على الجنب اليمين. دول احسن وضعين. ان انا انام على ظهري بس ليها بريكوشنز، ليها تحذيرات معينه. اولا لازم يكون معايا مخده. المخده دي بتبقى عامله سبورت او دعم للرقبه والرقبه والراس. لازم الاثنين مع بعض، ما ينفعش الرقبه بس، لان انا لو عملت الرقبه بس سوري الراس بس، الرقبه هتحصل لها هيحصل فيها خشونه مع الوقت ويحصل ضغط وغضاريف. انا مش عايزه كده، انا عايز حاجه تعمل سبورت للاثنين. يفضل اللي هي المخدات الطبيه اللي هو الميديم، لا سوفت، انواعهم كده سوفت ميديوم هارد. يفضل الميديم، لا هي ناشفه قوي ولا هي طريه قوي فما تاخدش الشكل بتاع الرقبه. تاني حاجه لازم احط مخده تانية صغيره تحت ظهري، عشان الكيرف بتاع الظهر ده بيبقى عالي شويه، فلازم يبقى ده لو انا هنام على ظهري. لو انا نايمه على ظهري. لو انا نايم على جنبي برضو نفس المخده اللي عامله سبورت للرقبه والراس، ومخده تانية بحطها بين رجليا الاثنين. ليه؟ عشان ما اضغطش على الاوعيه الدمويه بتاعه الرجلين. رجل متنيه نص تانية اللي هي رجل اللي تحت، ومخده، والرجل التانية مفروده فوقيها. ايديا تبقى جنبي، الايد اللي فوق بتبقى فوقيه كده وجنبي، والايد اللي تحت كده اهو تحتيه كده، فدي مش هيبقى فيها مشكله. الوضع ده بيحافظ على الكيرفز الطبيعيه او التجويفات اللي موجوده بالظبط، اللي موجوده في العمود الفقري. دي حاجه. تاني حاجه ما بيعملش ضغط على المفاصل الكبيره زي مفصل الشولدر، مفصل الكتف، مفصل الركبه. معظم المصريين بيشتكوا من مفصل الركبه. فده ما بيعملش ضغط على المفاصل الكبيره. الوضع كمان النوم على الجنب ده كويس قوي كمان للحوامل. لان هي اصلا بتلاقي لها اي وضع يعني. هي حسب ما بيعدلوها. ما بيعملش ضغط على العمود الفقري بتاعهم من الحوامل بالذات. اكتر فئه بيعانوا من الم اسفل الظهر خصوصا في الشهور الاخيره. فده بيقلل الضغط على العمود الفقري وعلى المفاصل بتاعتهم. فده يعتبر احسن الاوضاع. طب الالم في مصر اخباره ايه؟ موجود ولا موجود على استحياء، ولا بيبتدي ينتشر، ولا ايه؟ هو في العالم انتشر في حوالي سنة 92 تقريبا. يعني حاجة يعني حديثة تعتبر يعني. وطبعا في القرن العشرين والواحد ابتدت بقى يظهر زي الطفرة في طب الألم في العالم. طبعا في بروفيسور جابور، بروفيسور اندريا، الناس اللي هي ايه فاراتسي، الناس اللي هم أسسوا الموضوع ده. في مصر ابتدى يعني من التسعينات، يعني يا دوبك كان حاجات بسيطة، لكن في آخر 10 سنين هو اللي ابتدى ان هو يتعرف. طبعا يعني انا كان ليا الشرف ان انا اشتغل مع الناس اللي هم الامنه رواد
بروفيسور جابور، اندريا مايلز، وابتدينا ان احنا ما شاء الله. ننشئ مؤتمرات تعليميه للاطباء الجدد. ابتدينا بالمجر وعملنا مدرسه. بقى عندنا في تخصص في الجامعه في كليه الطب في طب القلم، ولا بقى فرع من الفروع؟ احنا حاليا دلوقتي ابتدينا مؤتمرات في العالم اللي هو الافريقيا والشرق الاوسط. ابتدينا في المغرب، يعني كنت لسه راجعه من المغرب، ابتدينا مؤتمر هناك كان رائع لتعليم الاطباء، وكانت الخطه ان احنا نكمل في افريقيا كلها نعلم الاطباء بس جت موضوع كورونا بقى. بس جه موضوع كورونا للاسف هو اللي وقف، بس يعني الخطه ما زالت موجوده، يعني احنا ان شاء الله ممكن تشتغلوا يعني اونلاين؟ ممكن اونلاين، بس لازم تعلم الدكاتره، لازم هاندز لا لازم بالايد. تبقى يبقى امسك في ايديهم، سمع. اعلمهم الحاجات التكنيكس الجديده يعني. طيب احنا يعني في مصر، عشان قبل ما اختم مع حضرتك، دلوقتي لما احس بايه عشان اروح لدكتور القلم؟ يعني التخصص دايما اقول اروح بطنه، اروح عظام، اروح مخ واعصاب، اروح انف واذن، لكن ان انا عشان ابتدي هنا نعمل ثقافه ان انا اروح لدكتور القلم. احنا كلنا متألمين. أيوة. يعني اغلبنا بنبقى متألمين، او ممكن تكون عندنا حاجات مسببه لنا ألم، وممكن جزء منها النفسي زي ما حضرتك تفضلتي. طيب الثقافه دي حضرتك شايفه محتاجين ايه عشان تنتشر؟ او اجي لك عشان انا حاسه بايه؟ يعني انا دلوقتي حاسه بألم في عظمي، هروح لدكتور عظام. حاسه بصداع، هبتدي مع دكتور باطنه، وبعدين هو لو في لا قدر الله حاجه هيحولني عيون او كذا. اجي لحضرتك امتى؟ اي الم في العمود الفقري، يعني الم الرقبه، خشونه مفاصل فقرات الرقبه، التهاب الاعصاب، الم الظهر، خشونه الظهر، عرق النسا، كل ده يجي لحضرتك. خشونه الشولدر جوينت، المفصل، الكتف، الركب، كل ده تبع الصداع العنقودي، الصداع العصب الخامس، كل ده تبعنا. بس بروفايدد العيان ما يكونش فيه تاثر حركي، يعني مش ما عندوش مشكله في الحركه، وطبعا ما يكونش عنده علامات الخطوره اللي احنا قلنا عليها في الاول. بالظبط كده. ربنا يسترها على الجميع. اتمنى ان الازمه اللي احنا موجود فيها، الازمه العالميه اللي موجودين فيها، ان هي تعدي ان شاء الله بدون اي الم نفسي ولا جسماني لاي حد، وان احنا نقعد في بيوتنا، لان ده هيفرق معانا جدا. انا في النهايه بشكر ضيفتي الكريمه دكتوره شيري نبيل، دكتوره علاج الالم جامعه القاهره. بشكرك جدا على هذا الحوار. اعزائي المشاهدين، وصلنا نهايه حلقتنا النهارده من زينه غدا اسره جديده، فقرات متنوعه. شكرا لكم والى اللقاء. خليكم ببيوتكم. التجمعات في أماكن العمل ومراكز التسوق والمواصلات العامة يمكن